ايه الاخبار ونهارك ابيض ويا رب دايما في احسن حال. وانا رمون جميل وانت في قناه ريمون فيزيكس. الفيديو ده ان شاء الله هيأسسك في الفيزياء، سواء انت اولى او ثانيه او ثالثه ثانوي، فانت هتستفاد جدا. ولو ما تأسستش انا هعتزل التدريس. بس في الاول كده اعمل كوبايه شاي وهات كشكول او نوته وقلم وركز معايا، لان في الفيديو ده باختصار شديد كده هعلمك ايه التحويلات بين الوحدات، ايجاد المجهول، الارقام العشريه، العلاقات الرياضيه والعلاقات وايجاد المال. ففي الاول كده هنبدا بالتحويلات. احنا في التحويلات دي هنحول من كبير لصغير او من صغير لكبير. هنحول ايه بس في الاول؟ هنحول الوحدات. تعالى كده بس معايا ناخد ايه التحويلات. انت عندك كده كبير وهنا ايه صغير. الكبير هنعتبر ان الكبير الاشاره بتاعته موجب والصغير الاشاره بتاعته سالب. تمام؟ فانت هتحول من كبير لصغير او من صغير لكبير. فانت هتحول من صغير لكبير ومن كبير لصغير. طبعا انت هتضرب في كام؟ في 10. وهنا برضو في 10. طب انت هتحول من صغير لكبير، يبقى هتاخد الاشاره بتاعت الصغير وتضرب في ايه؟ الاس بالسالب. طب هنا العكس، هتاخد الاشاره بتاعت الكبير وتضرب ايه؟ في الاس موجب. وطبعا زي ما قلنا انت هتحول مثلا من سنتيمتر لمتر او من مليمتر لمتر والكلام ده. فتعالى كده نعتبر مثال ان الوحده بتاعتنا هي المتر. فاحنا عندنا هنا ايه؟ سنتي متر، عندنا ملي متر، وعندنا مايكرو متر، وعندنا نانو متر. تمام؟ دول اهم الوحدات اللي انت هتعوزهم. طبعا في وحدات تاني بس لسه هنكتبهم. طيب السنتيمتر ده بيساوي 10 أس 2، المليمتر بيساوي 10 أس 3، المايكرومتر بيساوي 10 أس 6، النانومتر بيساوي 10 أس 9. انت بقى هتحول لمتر، تضرب في 10 أس كام؟ في 10 أس ناقص 2، لأن ده صغير وده كبير. فأنت هتحول من صغير لكبير، فهتخلي الإشارة بالسالب. طب أنت هتعكس، هتحول من متر لسنتي، يبقى تضرب في كام؟ في 10 أس موجب 2، لأن أنت هتحول من كبير لصغير. كذلك الأمر مع الملي، وكذلك الأمر مع المايكرو، وكذلك الأمر مع النانو. طيب انت ممكن تنسى ان السنتيمتر بتضرب في اس 2، والمليمتر بتضرب في اس 3، والمايكرو بتضرب في اس 6، والنانو بتضرب في اس 10. فتعالى كده اقول لك على طريقه هتبسط لك الكلام ده. السنتيمتر كام حرف؟ س م، حرفين. معنى كده ان انت هتضرب الاس في 2. طيب الملي، اعتبر ان الملي كده في 3، فانت هتضرب في 3. طب المايكرو، هي المايكرو بتتكتب كده، انت هتزود لها الف هنا، فتعد 1 2 3 4 5 6، فتضرب في اس 6. طيب بالنسبه للنانو افتكرها بالنونو، والنونو بيقعد 9 شهور في بطن امه، فيبقى انت تضرب في 9، الاس في 9. تمام؟ طبعا في وحدات تاني اكبر زي الكيلو والميجا والجيجا، وفي كمان ايه؟ التيرا. فانت عشان الوحدات دي اكبر، فانت عشان تحول من كيلو جرام لجرام مثلا، فانت هتضرب في اس 3. طبعا الكيلو اكبر من الجرام، فانت هتضرب في ايه؟ في اس 3. طب الميجا هتضرب في اس 6. طيب الجيجا هتضرب في اس 9. طيب التيرا هتضرب في اس 12. دول اهم الوحدات اللي انت هتبقى محتاجهم واللي هم هيكملوا معاك دايما. وفي الغالب هتبقى عندك ايه؟ الاربع وحدات دول هم اكتر وحدات انت هتحتاج تتعامل بيهم. تعالى ركز معايا بالنسبه للمساحه والحجم. بمعنى ايه؟ انت عندك الوحده بالسنتيمتر وهتحولها للمتر مربع. هتعمل ايه؟ طيب من سنتيمتر لمتر هنضرب في كام؟ في 10 اس 2. طيب دي صغير، هنحول من صغير لكبير، يبقى الاس بالسالب. طيب في التربيع هنا بتاع ايه؟ بتاع المساحه، فيبقى هنربع الكل نضرب اس 2. طبعا في التربيع هنا بنعمل ايه؟ بنضرب الاسين في بعض، فالناتج هيبقى بيساوي 10 اس ايه؟ اس 4. يبقى الناتج هيطلع يتضرب في 10 اس 4. طيب لو مليمتر مثلا نحول لمتر تربيع، المليمتر بنضرب في 10 اس ناقص 3، هنربع الكل، يبقى الناتج هيساوي كام؟ في 10 اس ناقص 6.
طب بالنسبة للحجم بقى، لو انا مثلا هحول من سنتيمتر لمتر مكعب، من سنتيمتر لمتر بضرب ايه؟ في 10 أس ناقص 2 الكل أس 3 عشان ايه؟ التكعيب هنا، يبقى الناتج هيطلع في 10 أس ناقص 6. طب لو مليمتر لمتر تكعيب كذلك الأمر، هضرب ايه؟ في 10 أس ناقص 3 والكل 3 أس 3، فيبقى الناتج هيطلع في 10 أس ناقص 9. لأن سالب 3 في 3 بسالب 9. بس ده كان بالنسبة لأهم حاجة في التحويلات. طبعا في تحويلات كتيرة تاني، بس انت دول أهم حاجة لازم تبقى عارفهم، لازم يبقى معاك دول. تعال نكمل وهنخش فين؟ في المطلوب التاني أو في النقطة رقم 2، واللي هي ايه؟ إيجاد المجهول. دول 4 مسائل هيبسطوا لنا الدنيا. في الأول كده 6x ناقص 3 بتساوي 6. في الحالة دي انت محتاج قيمة x. 6x ناقص 3 بتساوي 6. طيب انت عاوز قيمة x. في الاول كده هنعمل ايه؟ هنخلي المجهول اللي احنا عايزينه في طرف لوحده. طيب احنا عندنا لازم نتخلص من السالب 3 دي، فهنوديها باشارة مخالفة، فهتبقى 6x بتساوي سالب 3، هتروح هناك بموجب 3، يبقى 6 زائد 3 بتساوي 9. فيبقى كده بيجي عندي ايه؟ 6x بتساوي 9. طيب انا عاوز x، هعمل ايه؟ اي مجهول جنبيه رقم وانا عايز اجيب المجهول ده هقسم على الرقم اللي جنبه، فانا هقسم هنا على 6 وهقسم هنا على 6. ال6 دي هتروح مع 6 دي، فيبقى x بتساوي 9 على 6. طبعا انت هتختصرها على ال3 فيها ال2 على ال3 فيها ال3، فيبقى x بتساوي 3 على ال2. فطبعا انت بتلاقي ان ايه؟ بتلاقي ان المستر بيقول لك 6x بتساوي 9، فمعنى كده ان ايه؟ ان الاكس بتساوي 9 على 3. هو بيبقى جابها ازاي؟ ان هو قسم الطرفين على اللي جنب المجهول، قسم الطرفين على جنب الحاجه اللي انت محتاج تجيبها. بس ده هي فكره ايه؟ ايجاد المجهول. ده كان بالنسبه للسؤال ده. بالنسبه للسؤال الثاني بقى اللي هو ايه؟ 4x ناقص 7 بتساوي 12x ناقص 3. هنا هو برضو محتاج قيمة x. طيب احنا عندنا هنا مجهولين وعندنا ارقام، فاحنا هنعمل ايه؟ هنخلي المجاهيل في طرف والارقام في طرف تاني. طيب هنعمل ايه؟ هنودي ال4x دي بالموجب، هنوديها هناك بالسالب، فهتروح ال4x هنا. طيب وانت راجع هترجع فاضي؟ لا طبعا، هتاخد ايه؟ السبعة دي، السبعة هنا بالسالب هتروح هناك ايه؟ بالموجب. تمام؟ فتعالى بقى نرتب المسألة، هتبقى ايه؟ 12x ناقص 4 بتساوي سالب 7 زائد 3. طيب 12x ناقص 4 بتساوي كام؟ ناقص 4x، اوعى تنساها، ناقص 4x. 12x ناقص 4x بتساوي 8x. طيب ال 8x دول بتساوي ايه؟ سالب 7 وموجب 3، يبقى بيساوي كام؟ سالب 4. طيب احنا عايزين x، هنعمل ايه؟ بقسمة الطرفين على 8 زي ما خدنا. طبعا احنا شفناها في المثال اللي فات، فاحنا هنعمل ايه؟ الخطوة دي هنا على طول، فهتبقى x بتساوي ناقص 4 على 8. هتختصر هنا على 4 فيها الواحد، على 4 فيها الاثنين، هتبقى بتساوي سالب نص. ده بالنسبة للمطلوب الثاني. بالنسبة لرقم 3، هو المسألة بتقول ايه؟ 3x بتساوي 2x ناقص 3 على 5. طبعا احنا محتاجين قيمة x. في الحالة دي هنعمل ايه؟ في الأول هنبسط المسألة، فهنضرب طرفين في وسطين. طبعا أي رقم موقف لوحده معنى كده إن المقام بتاعه بواحد، فاحنا هنضرب طرفين في وسطين. في الأول 3x في 5 بتساوي 15x، بتساوي بعد كده 1 في 2 x ب 2x، 1 في ناقص 3 بناقص 3. طيب هنعمل ايه؟ كالعادة عايزين المجاهيل في طرف او الرقم بتاعنا في طرف، فهنودي ال 2x دي بإشارة مخالفة هنا، هتبقى 15x ناقص 2x بتساوي سالب 3. طيب 15x ناقص 2x بكام؟ ب 13x بتساوي ناقص 3. طب احنا محتاجين الاكس، هنعمل ايه؟ هنقسم على اللي جنبها، ففي الحالة دي هتبقى اكس بتساوي ناقص 3 على 13. ده كانت ايه؟ المسألة الثالثة. تعال آخر مثال عشان نفهم الدنيا. 2x ناقص 4 جوه القوس بتساوي 2x ناقص 3 على الاثنين. طب في الأول طبعا زي ما عرفنا في المثال اللي فات هنضرب ايه؟ طرفين في وسطين. طبعا ده الطرف بتاعه المقام بتاعه بواحد، فيبقى 1 في 2 ب 2x
ناقص 3. تعالى بقى ده بتساوي 2 في القوس ده 2 في 2 اكس ناقص 4. طيب نفك القوس ده، نفك القوس ده الاول. ال 2 اكس ناقص 3 تنزل بتساوي 2 في 2 اكس و4 اكس. 2 في ناقص 2 وناقص 8 او سالب 8. تعالى بقى نعمل ايه؟ نجيب المجاهيل بتاعتنا في طرف، الارقام في طرف، او نجيب الحاجات اللي زي بعض في طرف. تمام؟ هنا 2 اكس وهنا ايه 4 اكس. هنودي ال 4 اكس باشاره مخالفه، فتبقى 2 اكس ناقص 4 اكس. طب وانا راجع هرجع بايدي فاضيه؟ لا، هاخد سالب 3 هناك باشاره ايه؟ باشاره مخالفه، فتبقى هتساوي ناقص 8 او سالب 8 زائد 3. طيب 2 اكس ناقص 4 اكس بكام؟ بسالب 2 اكس او بناقص 2 اكس، بتساوي سالب 8 وموجب 3 هتساوي ايه؟ هتساوي سالب 5. طيب انا عاوز اكس في الاول، السالب هيطير مع السالب، في الحاله دي ايه؟ هقسم على اللي جنب الاكس، فتبقى اكس بتساوي 5 على الاتنين. وده كان اخر مثال بالنسبه لايجاد المجهول. تعالى معايا كده هناخد ايه؟ رقم 3 اللي هي الارقام العشريه. في الاول كده انا عايزك تركز معايا. 6 في 10 اس 5 بتساوي كام؟ بتساوي 600,000. يعني 6 وجنبيها 5 ارقام. في 10 اس ناقص 5 بتساوي كام؟ 6 من 100,000. يعني 6 وجنبيها 4 اصفار وعلامة عشرية. دي اللي هي ايه؟ 6 من 100,000 بتساوي 6 على 100,000. هفهمك النقطة دي. لو انت بتضرب الأس في سالب فانت بتحرك ناحية الشمال، لو بتضرب في موجب فانت بتحرك ناحية اليمين. طبعا مش فاهم، تعال هديك مثال كده هيبسط لك ايه الدنيا كلها. انت عندك 3 و6 من 10 في 10 أس 3 هتساوي كام؟ ادي العلامة هنا، وانت عندك الأس موجب، يبقى انت هتحرك العلامة ناحية اليمين. طب هتحرك ناحية اليمين كم رقم؟ 3 ارقام. ليه؟ عشان الأس هنا رقم 3، فانت هتحرك 3 ارقام. طب الأس موجب فانت هتحرك ناحية اليمين، فيبقى ايه؟ هتساوي 3 6 دي رقم. طيب انت دلوقتي ما عندكش ارقام فتحط ايه؟ اصفار. ادي 1 2 و6 3، فانت عندك ادي رقم، ادي 2 ادي 3، 10 أس 3، فانت حركت العلامة ناحية اليمين 3 ارقام. طيب لو هي كانت 3 و6 من 10 في 10 أس ناقص 3 هتعمل ايه؟ هتحرك الرقم، هتحرك العلامة دي ناحية الشمال. كم رقم؟ 3 ارقام. طيب انت دلوقتي عندك ايه؟ العلامة دي هي اللي هتتحرك. طيب انت دلوقتي عندك ايه؟ عندك التلاتة رقم 1، فيبقى هتحط صفرين، هيبقى 0 علامة 0 0 3 6. فالعلامة كانت هنا فانت حركتها هنا، العلامة كانت هنا، ادي 1 2 3، وتحط العلامة هنا بعد الرقم الثالث عشان انت ضارب في أس 3. حركتها ليه ناحية الشمال؟ عشان انت ضربت في أس سالب. طب هنا حركناها ليه ناحية اليمين؟ علشان ضربنا في رقم أس موجب. طبعا العلامة اتحطت هنا بعدها 0 فمالوش لازمة فما بيتكتبش. ده كان بالنسبة ليه للأرقام العشرية. هنخش دلوقتي على العلاقات ايه؟ الرياضية. تعالى بقى قاعد ايه؟ دول أهم حاجات أنت هتعوزهم. تعالى بقى قاعد ايه؟ ركز معايا. أي حاجة أس 0 بتساوي 1، يعني أي رقم أس 0 بيساوي 1. طيب إكس أس 1 بتساوي ايه؟ بتساوي إكس. من هنا تعرف إن أي رقم أس 1 بيساوي نفس الرقم. طيب دي واي أس 3، واي أس 3 معناها ايه؟ معناها واي في واي في واي. طيب لو انت هتضرب نفس الرقم بأسس مختلفة بتعمل ايه؟ بتجمع الرقمين، بتجمع الأسس يا ربي. يبقى واي في واي، يعني واي ايه في واي بي بتساوي واي ايه زائد بي. خد مثال، انت عندك مثلا ايه؟ 10 أس 3 في 10 أس 4 بيساوي كام؟ بيساوي 10 3 زائد 4 يساوي 7، يبقى هتساوي
10 أس 7. طب تعالى مثلا ايه 6 أس 12 في 6 أس سالب في 6 أس 2 مثلا، يبقى هتساوي 6 أس 12 زائد 2 14 وهكذا. طيب بالنسبة لو انت هتقسم نفس الرقمين على بعض بس ايه باختلاف الأسس، يبقى هتعمل ايه؟ هتطرح الأسس، يعني واي على ايه، واي أس ايه على واي أس بي بتساوي واي ايه ناقص بي. يعني مثلا 10 أس 12 على 10 أس 3 هتساوي كام؟ 12 ناقص 3 ب9، يبقى هتساوي 10 أس 9 وهكذا. 3 أس 4 على 3 أس 2 يبقى هتساوي ايه؟ 3 أس 2، 4 ناقص 2 ب2 وهكذا. تمام؟ طيب بالنسبة في حالة الجذور هتعمل ايه؟ هتقسم على الأس المرفوع للجذر، بمعنى جذر اكس أس 2 أو جذر ان لاكس أس 2 هتساوي ايه؟ هتساوي اكس أس 2 على ان. هتاخد الرقم ده تقسمه على اللي بره، الرقم ده يبقى على اللي بره كده. يعني مثلا ايه؟ جذر 4 لاكس أس 12 مثلا، فيبقى هتساوي ايه؟ هتساوي اكس أس 12 على الأربعة. طيب لو جذر اكس هتساوي ايه؟ طبعا الجذر هنا ده يبقى هنا قصده على الجذر التربيعي، والاكس هنا أسها 1، فلما تيجي تحولها لكسر هتبقى اكس أس 1 على 2، يعني اكس أس نص. طب لو دي 3 يبقى دي هتبقى 3. طب لو دي 4 يبقى دي هتبقى 4. طب لو دي 5 يبقى دي هتبقى 5 وهكذا. تمام؟ تعالى بقى بالنسبة للقوس مرفوع أس، هتفك الأس ازاي؟ اكس أس ايه الكل أس بي، يبقى هتعمل ايه؟ اكس أس ايه في بي. يعني مثلا تعالى خد مثال، اكس أس 4 الكل 3 يبقى هتساوي ايه؟ هتساوي اكس أس 4 في 3 بتساوي 12، يبقى هتساوي اكس أس 12. يعني مثلا ايه؟ 10 أس 2 الكل أس 3 يبقى تساوي ايه؟ 10 أس 2 في 3 ب6 يبقى تساوي 10 أس 6 وهكذا. ده بالنسبة للعلاقات الرياضية. تعالى بقى يا باشا خش لي في العلاقات بين متغيرين. في الأول كده عندنا 4 أنواع من ايه؟ من العلاقات، علاقة طردية وعلاقة عكسية وعلاقة تزايدية وعلاقة تناقصية. تمام؟ فاحنا كده هنبدأ أول حاجة بالعلاقة العلاقة العكسية. والعلاقة العكسية دي وهي فيها بيحصل كالآتي، إن لو أحد المتغيرين زاد بمقدار معين فالتاني بيقل بمقدار يتناسب مع إيه؟ مع التغير اللي حصل. يعني مثلا أنت هنا الواي زادت يبقى بالتالي كده إيه؟ الإكس هتقل، واي بتساوي 2 على إكس. طيب والرمز بتاعها إن الواي تتناسب عكسيا مع 1 على إكس، او واي تتناسب طرديا مع 1 على اكس، او واي تتناسب عكسيا مع اكس. في العلاقة الطردية بقى دي العلاقة الطردية، دي العكسية. في العلاقة الطردية ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان لو احد المتغيرين زاد المتغير التاني بيزيد برضو ايه؟ بنسبة تتناسب مع التغير اللي حصل. هنا في الحالة دي واي بتساوي ايه؟ اكس، معنى ان واي هيزيد يبقى اكس كمان هيزيد، او اكس هيزيد يبقى واي هيزيد. طيب العلاقه دي علاقه ايه؟ علاقه تناقصيه. العلاقه التناقصيه ديت بيحصل فيها ان لو احد المقدارين قل التاني برضو بيقل. طيب دي علاقه تزايديه، والعلاقه التزايديه بيحصل فيها كالاتي، ان لو احد المتغيرين زاد المتغير التاني برضو بيزيد. هسيب لك سؤال بقى تجاوب لي عليه في الكومنتات، سؤالين مش سؤال واحد. اول سؤال عايزك تقول لي ايه الفرق بين العلاقه الطرديه والعلاقه ايه؟ التزايديه، وعايزك تقول لي الفرق. ده السؤال الاول. السؤال الثاني عايزك تقول لي ايه الفرق بين العلاقه العكسيه والعلاقه التناقصيه. دي علاقه تزايديه ودي تناقصيه. هستنى منك اجابه السؤالين دول في الكومنتات. تعالى بعد كده نخش لاخر حاجه واللي هي ايه؟ ايجاد الميل او حل الرسم البياني. في الاول كده هنرسم محور الصادات وهنرسم محور السينات. هنا واي وهنا ايه؟ وهنا اكس، وانت ادي عندك هنا التزايد. فانت عندك دي كده واي 2 ودي كده واي 1، وعندك هنا كده اكس 2 وهنا كده اكس 1. تمام؟ فانت عارف ان الميل بيساوي فرق الصادات
على فرق السينات اللي هو y2 ناقص y1 على x2 ناقص x1. يبقى السلوب هيساوي y2 ناقص y1 على x2 ناقص x1، وهو هنا الميل. طبعا هو هيبقى مديك على الرسم البياني متغيرين، هنا متغير وهنا متغير. طبعا انت لما تجيب الميل، طبعا انت بتبقى فاهم القانون وحافظه، فانت لما بتجيب الميل هيبقى فرق الصادات على فرق السينات، هتقارنه بالقانون الاساسي وهيطلع لك ايه الميل، والميل هو هيكون يساوي باقي القانون. وبس كده، نهارك ابيض. اشوفك الفيديو اللي جاي، ولو انت عندك اي سؤال اساله لي في الكومنتات، ولو استفدت اعمل لايك وسبسكرايب وشير الفيديو ده لاصحابك عشان يستفيدوا هم كمان. وبس كده، سلام.